السلام عليكم، تحياتي للجميع، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنحييكم من هذا المكان، من هذه المنطقة اثنين الغيات، محسوبة على اسفي، كتبعد على اسفي تقريبا واحد 34 كيلومتر. بغيت نقول لكم على واحد القصة كانت وقعت ليا، انني دخلت حطيت رجليا في اراضي الجزائرية. كنت واحد الخطرة مشيت لواحد البلاصة، مشيت لواحد المدينة سميتها فيكيك. هذيك فيكيك كنت دخلت ليها وكنت سولت واحد الصديق تما، حيت معاه كنت دخلت ليها تقريبا واحد اليومين. كنت بنت في واحد دار الشباب، وكنت سولت واحد السيد، قلت لي شي بلاصة نمشي ليها زوينة هنا كاين ما يتشاف. قال لي غتمشي لواحد البلاصة سميتها العرجه، وهاد العرجه هادي كاين واحد الواد ما بين الجزائر والمغرب، واحد الواد محسوب ما محسوب على هادو ولا هادو، فهمتي. المهم مشيت لديك البلاصة، مع كاينين البوسطات ديال العسكر ديال المغرب، ومن وراهم كاين الواد. المهم مشيت انا تما، عطيتهم la carte ديالي، صوروها، دخلت تما. ملي دخلت خليت البيكالا، دخلت على رجلي، بقيت كنتصور في شي بلايص. المهم شدتني واحد الكاميرا ديال الجبل ديال الحدود، شدتني الكاميرا ديال الجبل، وكان لي جا عندي واحد السيد قال لي شوف، قال لي كما كنسحبوك غادي تصور تما، قال لي عرفناك غادي تصور، كرهتي لينا فيك من تما نتيريو فيك. المهم صافي جا عندي واحد السيد قال لي شوف شنو صورتي، وريتو التصاور وريتو هادي، قال لي مسح هادي خلي هادي. المهم عرفني براني، ما عرفنيش انا ولد المنطقة يعني. صافي من بعد عرفت ديك البلاصة فيها المشاكل، خرجت من تما، قلت لي انا ما عنديش مشكل. من بعد دازت واحد مده سنتين تقريبا، وين الصداع ما بين الجزائر والمغرب على حسب ديك الاراضي ديال اللي كاينين تما ديال العرجه، وكانوا الناس تما مستغلينها، الناس ديال المغرب كانوا مستغلين ديك المنطقة، كانوا فيها هادشي ديال الفلاحة، فيها هادشي ديال التمور، فيها فهمتي. المهم صافي تحيدات للمغاربة ديك الارض، بقات دابا خاوية، يعني ما حتى واحد ما مستغلها، والناس ديال المنطقة ديال فيكيك تعوضوا فيها، يعني الدولة عوضاتهم على ديك الاراضي وديك النخلات اللي كاينين تمايا. وحطينا رجلنا في الجزائر بلا passeport، بلا وريقات، بلا حتى شي حاجة. الحمد لله دازت امور بخير وعلى خير، وتحياتي للجميع. انا غادي نخلي لكم الفيديوهات ديال ديك البلاصة والتصاور ديال المنطقة اللي مشيت ليها. ولا عجبكم بحال القصص، راه كاينين بزاف القصص ديال الرحلات اللي كنت درت شحال هادي، وعجبوكم ان شاء الله، انا متاكد انهم يعجبوكم. وتحياتي للجميع وتبارك الله عليكم. ومازال ان شاء الله غادي ندير دراجيات لاماكن زوينة. وتحياتي للجميع وتبارك الله عليكم. وهذه الطبيعة ديال العبده، كاين الحجر. السلام عليكم. هاد الصور هادو راه هما اللي كنت خديتهم في الرحلة ديالي. كانوا قرب الجزائر، ما بين العرجه، الواد اللي كاين تما ما بين العرجه والجزائر. هادو هما التصاور، وبقاو عندي الحمد لله التصاور هادو باش تبقاو للذكرى. الحمد لله دازت الامور بخير، وتحياتي للجميع.